تعرف ان ارخص وسيله مواصلات في مصر محدش ما يقولك عليها عشان هتخسر ناس كتير لو انت عرفتها، وان دايما الناس هتسوق لك ان الكهرباء ارخص حاجه في مصر، ولكن الارخص اللي انا هقوله لك ده هو اختراع اسمه TVS XL100. السكوتر ده سكوتر 110 سي سي بيمشي باللتر الواحد 70 كيلو متر. ده التانك بتاعه 4 لتر وفيه لتر احتياطي، بيتفول بحوالي 60-70 جنيه. يعني لو انت بتمشي كل يوم 10 كيلو رايح جاي للشغل، ده هيقعد معاك اسبوع ب 10 جنيه او 15 جنيه اللتر، يعني تقريبا في نفس توفير الكهرباء، من غير ما تضطر انك لا تروح بنزينه ولا تشحن كهرباء اللي بتخلص خلال 60 كيلو متر بس، وبتحتاج تشحنها لدرجه 5 ساعات. السكوتر ده عليه ضمان 30,000 كيلو او سنتين من وكيله عز العرب اللي بقاله في مجال العربيات اكتر من 30 سنه، وفي مجال الموتوسيكلات كتوكيل اكتر من 5 سنين. والاجمل ان السكوتر ده متباع في الهند من 40 سنه اكتر من 10 مليون قطعه، يعني فكره متجربه ومش هتجرب في حاجه جديده، وفي الاخر لو خسرت انت اللي بتدفع من جيبك. كل ده بقى وسعره 37,000 جنيه بس، يعني ارخص من الكهرباء وعملي اكتر من الكهرباء اللي هي معيار لاوفر حاجه ممكن تمشي بيها، وكمان هيقدر يوديك اي مكان لانه خفيف وينفع للكبار والصغيرين، سواء في كومباوند او عايز تروح حتى مشاوير من غير ما ده ياثر على دخلك او ياخد من جيبك في المصاريف. كل المعلومات تلاقيها في اللينك تحت. وعلى فكره الفيديو ده مش سبونسر، الفيديو ده عشان يفيدك، انا عارف لو انت تعرف تفيد بيه حد غيرك اكيد منشنه تحت.